الاستيراد وصل اهو، وليبيا قبرص اهي. دي ليبيا قبرص، الدبلة بتاعت قبرص. ده استيراد. دي انتايه 10 شهرين كسر 4. دنيا مرة قبل كده، والسن كسر 4 حي على الفلاحة اهو. اهو كسر 4 سنات. دي تاني ولد اللي في بطنها 10 شهرين، شعره دبسي، اقرع شرعي، عكف عاليه. الودان اللي عليها الشجرة بتاعت قبرص 20 سنتي عرض، والودن 60. دي انتايه دم كامل 10 شهرين، جاية 10 من ليبيا اهي. شغل فاخر وعالي، واللي عنده من ده كداب. الفاخر فاخر، الفاخر فاخر. ده شغل قبرص، واسعار مش موجوده. مش هنقول 120 ولا 130.